السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي درتو؟ مزيان؟ كلشي بخير؟ معكم نبيل من قناة نبيل علوان. اليوم معنا واحد الفيديو جديد يعجبكم بزاف. هذا الفيديو اخوتي راني ما موجد ما حتى حاجة، ولكن يعجبكم بزاف، انا متأكد بزاف يعجبكم. عنده السلعة اللي كتشوفوا، هذه السلعة اللي كنصيفط للميريكان. دابا الا تبعتوا معايا غادي توليو تفهموا اي حاجه. انا راه بديت ال domaine من 2018، وكما عارفين اخوتي انا ما نكذبش عليكم، انا ما قاريش بزاف، ولكن بقوة الحب ديالي ديال هذا الشيء وديال البيع والشراء وديال الاستطلاع بصفة عامه، هي domaine ولينا قابضين فيه ان شاء الله. دابا هاد ال domaine هذا راه من 2018، ماشي عاد بديناه دابا. والفيديو يعجبكم، فيديو راه ضارب فيه تماره مزيان، وغادي تشوفوا في التالي ديالو. تالي خدمت داكشي مزيان، قاديت تصاور، قاديت كلشي باش كلشي خوتنا كلشي يفهم. هادشي راني كنصيفطو للميريكان، انتم راهم كتشوفوا البريات. يعني المهم انا راني غادي نمشي معكم l'étape par l'étape، المهم تتفهموا كلشي. هانتوما كتشوفوا السلعة ديال السلعة اللي شريت، المهم كنحطها هنايا وكلشي كيتباع اخوتي. ما يكذبش عليكم شي واحد يقول لكم شي حاجة ما كتباعش. اي produit كيتصوب الا هو كيتباع. وراني كنت قلت شرحتها لكم وقلتها لكم في الفيديوهات اللي عندي قبل، ودابا راني كما كنشرح لكم هذا ال domaine هذا راه ماشي شي واحد اللي ما عارف لا ال domaine لا حتى حاجه، عي جاي وشاد وبدا يهضر. انا هذا ال domaine راه في 2018 دخلته في فيديوهات عندي القدم 2018، تلقاوني كنبيع الميريكان ال eBay وكنصيفط من الميريكان وكنوريكم كيفاش تصيفطوا في البوسطه وكلشي. انتم كتشوفوا التصاور ديالنا، هانتوما راني دابا تندير لهم thank you وتنحطهم نجيمات باش بنادم منين يدخل كيشكر، فهمتي؟ لان ال compte ديال كل ما كنجوم طالع وبنادم كيشكر، كل ما بنادم كيزعم كيشري من عندك. حتى واحد ما كيبغي يكون كبش التضحيه، هذه قيل هذا. هانتوما كلشي كيتباع. دابا ندخل معكم في فيديو تشوفوا السلعة اللي كنت شريت. ودابا السلعة هذه راني بعت منها بزاف وعندي شي حاجة مخبحه في الدار. هادو وينين product اخوتي، هانتوما كتشوفوا كما كتشوفوا هاد التصاور، هانتوما تبعوا معنا. هاد الكارطون راه عامر، انا نجبد نوريكم السلعة فيه. السلعة موجوده، ال pièces اللي كيتمشى. انا ما كنمشيش ناخذ شي حوايج اللي هما تافهين ولا شي حاجة اللي antique، مثلا بحال نقولوا ضربتي 20 عام، 30 عام كذا، كتكون ساويه، بنادم كيقلب عليها. كاين اللي كيبغي يرد الذكريات ديالو. هذا واحد الجباد كنت صوبته خوتي، درت فيه تفركه، الجلد اقصح جلد في العالم، جبتو من الشين، جبت شي دراري كيصيدوا وقلت المهم جبت لهم rouleau طويل، عطاوني طريف منه، صوبت منه هذا الجباد بالشهوه. كان عندي تفركات الحديد ومهم قديتو بيدي. ها انتم اخوتي، هذا راه حتى هو يمشي طاير. اي حاجة كتصوب باليد كتكون باليد تتباع غالي، ولكن حنا ما كنبيعوش بحال هاد الشيء. عندك هاد الشيء وعندك الاسلحة البيضاء، المهم اي حاجة ممنوعة ما كنصيفطوهاش. بحال نقول لك الشيء الذهب والنقره ما كيتصيفطوش على برا، وهي كيتعاملوا راهم كيتعاملوا معنا وكيصيفطوهم، اما راه ما كيخرجش داك الشيء برا، ممنوع تخرج الذهب ولا كذا. والمهم ها انتم كتشوفوا هذه disque dur، انا غادي نوريكم كلشي، غادي تشوفوا كلشي. هذه ال cache-nez ما ديوش على هادشي. المهم انا غادي نوريكم ال pièces اللي كيتباع في eBay، تبعوا معنا خوتي غادي تفهموا كلشي. انا غادي نجبد من الكارطون، نجبد السلعه، عندي السلعة موجودة هنايا، تسنى واحد الدقيقة نجبد الكارطون غادي تشوفوا السلعة كي دايرة. ها انتم كما كتشوفوا اخوتي التصاور. دابا هادشي اللي كنجبد دابا، راه عندي شي سلعه اخرى مخبحينها موالين الدار في واحد الخزنة، ومهم تنجبدها خطره اخرى في شي فيديو. المهم نتوما قولوا لي الا بغيتوني نبقى نزيدكم بحال هادشي، قولوها لي في ال commentaire. هانتوما كتشوفوا التصاور. المهم اي حاجة هادشي اللي كتشوفوه انتم غتشوفوني حاطو في eBay، وكاين اللي تباع وكاين اللي ما تباعش. المهم الحمد لله حققنا شي حاجة. راه كاين اللي كتلقاه مثلا كيتقاتل ومثلا ما جابش المبيعه، ولكن نعطيكم ال truc اخوتي كيفاش تجيبوا المبيعه. كتحطوا واحد ال produit اللي هو رخيص كما كتشوفوا هادشي اللي في يدي، مثلا هاد التصويره بنادم كيخلص عليها فلوس، هادي اللي ب10 ريال ولا بدرهم اللي تحقرها راه في مراكنه راه كتلقاه كيقلب عليها بالرقم ناشف. هادي قيس، هادي ديال واحد الصديق اللي عطاها لي، واحد الصديق، نذكروا الاسم ديالو وديع، عطاها لي هي وواحد اللعيبة ديال بحال داير بحال الدادوسه، وواحد التامبرات، وواحد ديال التضامن من المكروش، عطانا هاد السليحه قال لي تتبيعها في eBay وكذا. المهم انتم كتشوفوا التصاور ديالنا، هادشي راه واعر اخوتي كيتباع طاير. وانتم غادي تدخلوا ل eBay وغادي تشوفوا راه كاين pièce اللي كنشريها بدرهم وكنخرجها ب 5000 ريال ولا. المهم كاين ال pièces، كاين ما يدار. شحال ما صيفطتي كلشي ربح اخوتي عندكم. ها انتم كما كتشوفوا ورقة كنحطها كتباع، وكما قلت لكم باش تجيبوا المبيعات ديالكم في الاول كنحطوا شي حاجة 0.01%، وبنادم كيدخل كيتزايد عليها. هذه باش تزعم بنادم كيدخل وكيشكرك وكذا، باش يجي واحد اخر كيشري من عندك. باش الا حطيتي pièce تساوي 100,000 مليون 70 مليون، بنادم كيزعم يشري من عندك. انت ما عمرك بعتي شي، عمرك صيفطتي شي سلعه، حتى واحد ما يبغي يكون كنبش تضحية. ها انتم كما كتشوفوا هي التصويره عادية، تما كتبان ما تعطي فيها انت درهم، ولكن كاينين الناس يتزايدوا عليها. انا ندخلوا غادي نوريكم، كاين اللي produit اللي كتلقى 10 الناس تزايدوا عليه واحد مور واحد. انت مثلا عاد جديد، منين تقدم راه يولي اكثر من 10، double ب 10 الخطرات، لان الناس ما كتكونش النوبة الاولى كتكون مترده. ملي كتشوف واحد ال produit واخا هو عجبها وانتم مازال ما عندكم لا les feedbacks لا حتى حاجة، الواحد ما كيزعمش ياخذ. ها انتم اخوتي كما كتشوفوا حنا كنجبدوا السلعة ديالنا. ها هما دوك ديال التضامن اخوتي اللي قلت لكم، هما هادو. وبقاو معنا في تالي الفيديو، عندي لكم واحد المفاجاة. الناس كاملين اللي كيخدموا في eBay واللي باغي يخدم في eBay وعاد باغي يبدا وما عرفش، المهم غادي تشوفوا معايا كلشي غادي يفهم. راني حاط لكم التصاور مسكاني، التصاور ديال كاع داكشي اللي كنت تنبيع. المهم باش حتى بنادم ياخذ فكرة وكيعرف حتى ال produit وكيعرف حتى الانسان بان راه عاد بادي جديد، وراه الحمد لله. انا كنت بديت في 2018 كنت تنبيع وكنت حبست، كانت جات شي ظروف مع اخوتي باش نجيكم نيشان. الصراحة انسان مجوج وعنده الدراري ومسؤولية والكرا راه صعيب باش، انا كنت كاري اخوتي وكنت خدام في eBay وكنتقاتل. ما يمكنش انت موالين الدار كيتسناو البوطه وانت تمشي تانفيستي تقول لهم راني حكا صيفط بها السلعة الامريكان، ما يمكنش. وبقيت صابر، جات كورونا، جات هادي، المهم عاد بدينا في هادشي وانتم تتشوفوا الحمد لله النتائج تتبان. وكان بالنسبة كون كانت المادة كون شحال هادي ان شاء الله كون كان وصلنا، كون كان 2018 ولا 2019 كون راني وصلنا. ولكن اخوتي كما قلت لكم كنشوف انسان تتلقى عزري راسو خدام وكذا، والواحد تيقول لك ما عنديش ما، وشنو تقول الانسان اللي مجوج اللي عنده المصاريف، عنده les couches، عنده مدرسه، عنده حوليه، عنده الانسان ما مجوجش عزري راسو راه خصو يدير واحد المستقبل، خصو يتقاتل يدير شي حاجة، الدراري شي يولي. هانتوما كما كتشوفوا انا كنبارطاجي معكم. انا راه باش بديت اخوتي راه ما كاينش شي واحد يبارطاجي معايا هاد المعلومة، ما كاينش شي بنادم اللي يهضر معاك بالدارجة يفسر لك، ما كاينش. و انتم كما كتشوفوا هذاك ديال التصاور هانا مونتانا. انت دابا تشوف واحد اللعبة ديال الالعاب ديال المفاجاة ديال درهم، خرجت في المزاد فعليا 5000 كانت وصلت. المهم خرجت 5000، لقيت هاد هانا مونتانا خديتها حتى هي. اي حاجة المهم كتلقى واحد ال produit بحال نقول لك مايكل جاكسون، لقيتي البرودويات ديالو كيتباعوا، اي produit لقيتي فيه مايكل جاكسون راه عرفوا غيتباع حتى هو، فهمتيني. بحال نقول لك اللي كنعرف انايا WWF، هذه مطلوبه من تدخل تقلب في eBay كتلقى اي حاجة ديال WWF كتباع غالية. حيت علاش؟ حيت هي قديمة antique. الا لقيتي مثلا كاع، الا لقيتيها في تاريخ جديد تلقى 1991، فهمتيني اخوتي، راه اكثر من 20 سنة بنادم كيقلب على هادشي. هادو كما كتشوفوا السيديات حتى هما كيتباعوا. هذا كتيب هنايا مزروب، هانتوما تبعوا معنا الفيديو، راه الفيديو غادي يعجبكم اخوتي. ها العلبة المفاجآت ديال درهم اللي قلت لكم كتفتحوه في وسط منهم. المهم نتوما خصكم تعرفوا تكتبوا داكشي في الوصف وفي العنوان، وكتكتبوا كما ترى في الصورة. المهم بنادم كيزعم كيشري من عندك هادو العملات. وعندي كما قلت لكم مالين الدار في واحد الخزنة مخبحين اللي تما شي ربل، ما بغيتش نجبدو هادي، كنت نجبد نصور معكم غير هادشي اللي حاط حدايا. عندي الكرافطات ديال درهم، عندي منهم ميكا، عندي ميكا عامرة ديال الربعاوات جوج ريالات. وهذه كما كنتو كتشوفوا كنت نبارطاجيو معكم في 2018 وهذه، وبقيت تنجمع الحمد لله، بقيت تنجمع كونت شي حاجة ومازال ما بارطاجيتهاش معكم اخوتي. كما قلت لكم تتقولوا لي ان شاء الله الا بغيتو نبقى نبارطاجي معكم داك الشيء، خصني نشوف جيمات الكومونتيرات باش تعرف بان هذا المحتوى عجب الناس. الا ما كانش هادشي راه بحال الانسان كيضرب في الخوا. المهم حنايا كلشي على الله، هادشي اللي كاين. اي واحد تيدير شي حاجة كيديرها على الله، راه ما يمكنش شي واحد يقول يضمن لك شي حاجة ولا، وكما كيقول لك الله سبحانه وتعالى سبب عبدي وانا نعينك. هادشي اللي كاين اخوتي. نتوما كتشوفوا هاد التصاور انا كنجبدهم، هاد التصاور اللي كتشوفوا اخوتي راه كل pièce والثمن ديالها. راني كندخل فاش ما دخلت كنلقاهم مساويين الثمن، واخا لا غي Shopify كتلقى بنادم حاطهم وحاط بالثمن، التصويره باش يبيعها لك كيبيعها لك بالثمن. هانتوما كما كتشوفوا كما ولا كان بحال هادو ديال الشعارات تيكونوا غاليين بزاف اخوتي، كيكونوا زايدين. التصويره مش متتباعش عادية بحال كي كتباع العاديين الاخرين، هذه كتكون زايدة عليها شي شويه، مازال الاخرين كيكونوا عاديين. هادي راه عندي معايا ذكريات مني كنت صغير اخوتي، حتى هادو اللي كندوز والله العظيم لا ذكريات اخوتي. راني كان كنشدو في يدي كنقرر الذكريات، فهمتاني؟ سبحان الله، كتكون شي حاجة كتعجبك وكتعطي فيها كتزيد تعطي اكثر. هانتوما انا ندوز معاكم باش تشوفوا كل شيء، تشوفوا اي حاجة تشوفوها، تبعوا معنا. هانتوما كما كتشوفوا اخوتي، هانتوما هادشي هذا اخوتي راه قليل اللي تلقاه يبارطاجي معكم بحال هادشي اخوتي. كما قلت لكم باش بديت انا راه ما لقيتش اللي بارطاجي معايا هادشي. هانتوما اخوتي بحال هادو، انا نوريكم هادو، انا نوريكم هادي زوين. هاد اللي كيكونوا متلاصقين كيكون عندهم واحد الثمن، ما كيكونوش عاديين بحال التصاور العادي، فهمتيني؟ وكل حاجة كتحدد القيمة ديالها على حسب داك التصويره، واش نادرة ولا موجودة بزاف ولا. هادو واحد الكرتونه اخوتي كنت نجمع فيها التصاور شحال هادي، كانت عندي فيها شي حاجة وزدت فيها شي حاجة. هانتوما كما تشوفوا، هانتوما راه كندوز دابا التصاور. دابا هادشي راه كل وحده عندها ثمن، اما الا شديتي وحطيتي مثلا باكيجات 3 10 100 مزيانه، كتكون واحد الثمن واحد النسبة ديال الحظوظ ديال البيع اكثر. كما نبارطاجي معكم في التصاور غادي تشوفوا تلقاو حظوظ ديال البيع اكثر. المهم انا غادي نوريكم كلشي هاد النهار هذا، راني ما والضروري اخوتي نبارطاجي معكم هاد الفيديو. كيعجبني ندير شي حاجة اخوتي تكون مزيانه، ما كنبغيش ندير شي حاجة شي محتوى فريه. دابا بحال هاد المحتوى انا ضارب عليه تماره اخوتي، شحال المونتاج وشحال ديال تماره وشحال ديال، راه في امكاني مثلا فيديو نديرو عادي بلا ما نمونطيه بلا حتى حاجة، ويقدر يضرب كثار من هذا ديال المشاهدات وال j'aime، ولكن داكشي ديال التفاهة انا اخوتي ما عنديش معاه. ديك شي حاجة اللي تعجبني انا، اللي عجبتني انا راه تعجب الناس. انا ما عنديش مع ديك الفئة ديال الناس ديال اللي كيتفرج وعي كي يعلق، الواحد راه كيستافد، تيدخل كيستافد. انا مني وجبد راه ما كنبغيش ندخل نشوف كاع التفاهة، كنبغي ندخل نشوف شي حاجة اللي غادي تفيدني، فهمتيني اخوتي؟ ما كنشوفش شي حاجة اللي غادي هانتوما انا كنبارطاجي معكم شي حوايج اللي ما لقيتهمش انا باش بديت. انا باش بديت راه كنت نقلب شي واحد يشرح لي يفسر لي، ما كاينش. كنتعلموا راسنا، تضرب هنا ورجل هنا ورجل هنا. هانتوما شوفوا اخوتي، نوريكم الشعارات، نوريكم شي حوايج اللي هما ساويين الثمن. هانتوما هاد الشعارات ساويين الثمن اللي عندكم. هادو بعدا ندوز بعدا هادو الديناصورات، واحد الرسوم كنا كنتفرجوا لهم. دابا راه مراكنا كتكون شي حاجة عندهم في الذكريات وشافوها يشريوها، ما عندهمش مشكل. داك الناس راكم عارفين كيشريو ما كيشريوش شي حاجة اللي اساسية بحالنا حنا العرب. غتلقاه يشري شي حوايج اللي ما عمرو كاع يستخدمهم في حياته كاملة، تلقاه شراها ولاحها ونساها، يا وتقدر تلقى عند دراري صغار كيشريو من عندك هادشي. راك عارف الناس ما عندهم ولادهم compte bancaire، ما كاينش بحالنا حنايا. ها انتم اخوتي شوفوا هاد الشعارات، الا حطيتو غير واحد بواحد تيتباع، اما الا شديتوهم وستفتوهم كاملين ولا كان لامبوم راه القيمة ديالها كترتفع واحد المبلغ اللي كيولي خيالي. ها انتم كما كتشوفوا. فهمتوني اخوتي؟ ها انتم بحال هاد الكمالات ديال، فهمتوني اخوتي؟ كيبغيو الناس هادشي هذا. واخا انت مثلا ما عندك ما دير بهادشي، كاين اللي كيشريه اي. يبقى يتفرج فيه ولا يحطو في البيت ديكور. راه كاين اخوتي اللي كيجمع غير البرايك، كتلقاه مختص بالبرايك ميريكاني، كتلقاه مثلا انا كنتبعهم كنتفرج فيهم، تلقاه مختص يشري غير البرايك. اي بريكه جبتيها له كما كانت نوعها، شي ديكور شكال شي كذا، تيشري من عندك. بحال داك البريكات ديال الزيت، هادوك كيتباعوا غاليين اخوتي، هادوك الا ما بعتيهاش غالية زيد بها بواحد 500 درهم. وهنا في السوق شحال غادي تلقاها دايرة؟ ها الا ما شريتيش تشريها بواحد 1040 درهم ولا 100 درهم. هادشي ما عدير كاع. ها نتوما كما كتشوفوا راه مازال معنا الفيديو طويل، غادي تستافدوا اخوتي. ها نتوما كما كتشوفوا هادو عاوتاني كيتباعوا حتى هما. المهم هاد التصاور كامل بصفة عامة عيب هو كتركز على شي حاجة كيبغيها الناس بزاف، عليها الطلب. ملي كتبحث عليها اي حاجة شديتيها وبغيتي تعرف غير الثمن ديالها مثلا ولا شحال كدير، كتصورها وكدير لها cherche، كتبارطاجيها في eBay كتعطيك ال total، ولا في جوجل، ولا المهم في اي منصة كتجبد شحال داير داك ال produit اللي انت هو عندك، فهمتي؟ كتعرف حتى القيمة ديالو بشحال دايرة. هادشي المهم خص الانسان يبحث، ما يبقاش جالس، يبحث. بحال نقول لك اللعابه ديال الكره، كما كيقولوا لعابه الكره محترمين القانون، ولكن انت دخلتي معاهم وما احترمتيش القانون ما غاديش تكمل. خصك تحترم القانون. هادشي اللي كاين اخوتي. راه في اي بلاصة مشيتي، راه مشيتي تخدم في شركة، ما يمكنش تمشي تدخل دير اللي بغيتي ولا تجيب الشورت، ولا راه كيعطيوك واحد القوانين، ما كانش داك القوانين غيسبقوا عليك. كذلك اي site راه كاين بنادم كيجي كيتلاح، وراه داك الشيء صعيب اخوتي وساهل في نفس الوقت. ساهل بالنسبة للانسان اللي فاهم، وصعيب بالنسبة للانسان اللي ما فاهمش. هذا الشيء هذا خصكم غير تركزوا معاه شي شوية د العقل، واي حاجة كتجي مع الوقت تجي. راه نهار اللي دخلت ال domaine راه حتى واحد ما كيخلق معلم. دخلت ال domaine ما كنعرف حتى حاجة فيه، مده 3 شهور وليت تنفهم اي حاجة اللي سولتيني عليها كنفهم. علاش؟ راه عطيت راسي الوقت. راه واحد اخر ما كيعطيش راسو الوقت، تيقول لك اخويا راه داكشي صعيب ولا سدونا ولا هادي ولا هادي. ها انتم انا جبت لكم هادو تشوفوا علبات ديال المفاجآت، حتى هما كيتباعوا غاليين. هي هما كما نوريكم في التالي لقاو واحد المشكل في واحد وحده. المهم من الاحسن يتجنب بنادم داك الاحتياط ديال مثلا غيفتح داك ال produit وما يعجبوش داكشي اللي في قلب منه. فهمتوني شنو بغيت نقصد لكم؟ لان راه كاين produit يفتحوه واحد اخر يعجبو، واحد اخر ما يتسوقش كاع، واخا يلقاها نقولو خاوية كاع ما يقول لك شنو هادي، ما يهضرش معاك. واحد اخر بحال نقول لك كتبيع واحد البياسه اللي هي ب 4000 ريال، وكيجي واحد اخر كيقول لك اخويا هاد البياسه وكذا وكينوض يتشكى. وواحد اخر يقدر يشري من عندك بياسه ب 100000 وما يريكلامي لك من حتى حاجة، فهمتيني؟ ها نتوما كما كتشوفوا هنا كنجبد واحد العملات كنت دايرهم قدام هنا اخوتي، نسيتهم كاع، ما عرفتش شنو هاد درهم كرافاطا وداك. المهم ما عليناش، حيدوا هذا. هانتوما كما كتشوفوا مازال غادي نبارطاجي معكم، غادي نجبد لكم كلشي غادي تشوفوه هنايا. المهم كاع هادشي هذا اللي جبدتو هنايا كله غادي تشوفوه اخوتي. هادو WWF اللي قلت لكم عليه، هادو ساويين الثمن اخوتي، الا لقيتهم ما تفرطوش فيهم، كيتباعوا غاليين حتى هما. دخلوا تاكدوا، وبلا ما انا نبارطاجي معكم كلشي اخوتي، راني حاط لكم فيديو. المهم ضربت التماره على هذا الفيديو، راني حاط لكم داك الشيء، ها انتم غادي تشوفوا اخوتي داكشي زايد اخوتي. داكشي ماشي بحال نقول لكم واحد ال produit اللي غادي تجيبوه غادي تربحوا فيه 1000 ريال ولا 100 درهم، راه produit كتجيبوه ب zéro، ب10 ريال ولا بدرهم، فهمتوني اخوتي؟ كتربحوا فيه اللي هي 200 درهم ولا 3000 ولا 5000 ولا 6000. راه شكون اللي يعطيها لكم؟ والاستمرار، هادشي كيبغي الاستمرار، كل نهار تحط، كل نهار تحط، ماشي الواحد يحط خطره وحده ويقلب. بحال داكشي ديال اليوتيوب، اليوتيوب لا لحيتي فيديو جوج ثلاثة أربعة راه ما كاين والو، ولكن لا وصلتي فيديو 100 راه كتكون واحد الفرق كبير. لو وصلتي ل1000 فرق كبير اخويا، ما بين 100 وما بين 1000 راه فرق كبير. كذلك تطبق هادشي تاع البيع والشراء، ملي كيكون عندك produit حاطو ولا جوج، واش هي واحد حاط 100 produit راه ضروري ما يتباع له produit جوج ولا خمسة في النهار ولا 10. هما الاغلبية ديال البيع والشراء الناس. ها انا نجبد لكم اخوتي تشوفوا هادو ساويين الثمن، هانتوما تشوفوا نحط لكم تصاور بايعهم ونوريكم حتى الاثمنه ديالهم شحال تباعوا. هانتوما الشعارات، هانتوما شي حوايج اللي هما بساط. وعاد انا بادي، يلاه بادي ال compte، فهمتوني؟ بحال نقول لكم كنبيع بواحد الثمن اللي هو رخيص شي شويه، ولكن ملي غادي يطلع ال compte ديالي ويطلع مزيان ويتشكر وغادي الناس غادي تولي تثق فيه بزاف، غادي نولي نطلع الثمن، ما عنديش مشكل. بحالاش؟ بحال الشكل ديال Fiverr. Fiverr حتى هو كيبدا هكا، كتبدا النوبة الاولى عادي وانت غادي وانت كطلع. هادي هنا كاين شي مجلات، كاين المهم شي حوايج تمايا نخبحهم مع بلا ما نجبدو داكشي. المهم حنايا الغرض ديالنا نوريكم فيديو التالي باش تشوفوا هاد واحد البياسات حتى هما شريتهم. هادو انا كندخل نتبع شي مراكنه كيبيعو حتى هما في المواقع الكبار، كتلقى هادو مبيوعين عندهم اخوتي. المهم اي حاجة لقيتو من هادشي شريوه حطوه، راه مازال غيجي واحد الوقت اللي هو غيولي هادشي هذا غالي، حيت غادي وكينقرض، يبدا شوية بشوية بشوية وكيبقى غادي وكيزيد. ها نتوما كيما كتشوفوا الناس يبغيو، وكاين اللي يقدر مثلا يحطو اي ديكور اخوتي ماشي على حسب الغرض ديال السيديه ولا. ها نتوما كيما كتشوفوا السيديات كلشي مازال كيلمع، مازال ما عمرو استعمل. انا نقول لكم من الشركة لا، وكاين فيهم اللي شي حبات اللي قدام. المهم ما عليناش هادشي. غير انت تصورت لكم هاد الفيديو، هادو كنت دايز من الشارع لقيتهم شريتهم، قلت تا هما نحطهم لكم، تا هما كيتباعوا اخوتي. انا بعيني كندخل كنشوف كنلقى الناس تبارك الله، مبالغ خيالية تبارك الله. لان شحال عاد تصيفطوا هادشي؟ ما عاد تصيفطوش بواحد التكلفة اللي غادي تكون غالية، ولكن راه كتبيعوا اخوتي. بحال نقول لكم انايا عندي شي pièces كنت تنصيفطو 1000 فرنك باش بديت، اقسم بالله اخوتي لا 1000 فرنك وانت pièce شاريها بدرهم ومصيفطها ب1000 فرنك، وال frais ديال eBay شحال غنقولو كاع يقطع لك، وانت pièce بايعها ب5000، راه اخوتي واحد الفرق كبير اخوتي، راه كاين واحد la marge ديال الربح. بحال قلت لكم الا بعتو غير produit في السيمانة راه خيره كاع اخوتي، passive income كيتسمى، دخل سنوي. ها نتوما كما كتشوفوا دابا راني نبارطاجي معكم كلشي، راني الفيديو دابا كنتسنى الفيديو التالي باش نوريكم كلشي. هي ملي كتدخل ل eBay مثلا بديت الخدمة، ما كتخدمش بشي حاجة اللي هي ممنوعة، كتخدم شي حاجة اللي هي légale، وكتقول لهم بان السلعة لا سدوا لك الحساب، ما كتدخلش business، تدخل personnel، انت سدوا لك الحساب. اخوتي شوف اللي بغاني نبارطاجي له كيفاش تسجل في eBay وكيفاش تخدم، يكتبوا رقم 1 في ال commentaire، رقم 1. ها انتم كما كتشوفوا، لان راه هادشي راه ساهل اخوتي، وغير بنادم كيبغي يعقلها، راه ساهل باش تخدم في هادشي، راه ساهل تعطي الكانه اي domaine. راه التليفون النهار الاول اللي كتشدو راه كتكون ما فاهموش، ولكن مع الوقت تتولي فاهم، ولا الفيسبوك ولا المهم انت طبقها على كلشي. الواحد خصو يكون عنده واحد العقل ديال الخدمة، ماشي ديال داكشي ديال التفاهة. حيد عليا اخويا من داكشي ديال التفاهة. ها انتم كما كتشوفوا اخوتي السيديه مازال كتلمع دابا، بحال هادي كتصور كتحطها في eBay ضروري ما غادي تجي المبيعات. كما كيقول واحد صاحبنا، شحال ما طال الوقت غطيح الشتا، شحال ما طال الوقت غتجيب المبيعات. هادشي اللي كاين اخوتي. ها انتم مثلا هاد الكاسيط لا حطيتيه في المزاد ودرتي له واحد الثمن، وما يمكنش ما يدخلوش الناس يتزايدوا عليه، راه الناس يدخلوا كيشريو. راه الناس انا كنشوف كيحطوهم ثمن fixe وكيدخلوا كيشريو، ماشي لعيب من المزايده. وهي هي ملي تكون كتحط تبيع، اللي كانت تساعدني في البيع بزاف اخوتي هي ال auction. كتعطي البنادم بحال نقولوا يتشطر، بحال الشطارة بالعربية. مثلا انا نعطيكم مثال، واحد ال produit انا حاطو ب 1500 درهم، دخل واحد عجبو ما في جيبوش 1500 درهم، هاي في المثال، واخا داك الناس راه اللهم بارك، نقولوا داك ال produit قيمو هو بواحد 1200 درهم وصيفطها لي، قال لي خويا واش تبيعوا لي ب 1200 درهم؟ انا لا قبلت ال offre صافي، ديك الساعة تتخلص، ديك الساعة تدوز الفلوس اخوتي. وبالنسبة للفلوس، الفلوس راه ملي كتكون بادي في الاول راه ضروري ما تشد لك في الغلط اخويا، لما كنتيش عارف تخدم ضروري ما تشد في الغلط، لان الانسان كيفاش بحال تيبغي يربح في البلاصة، وداك الشيء داك الربح في البلاصة راه ما كاينش. راه الطبيب الا بغيتي. باش يولي يشد ديك الوظيفة ويشد داك ال salaire هذا، راه كتلقى قرا سنين، راه كاين اللي قرا 15 عام مور الباك، كاين كل. وفي التالي انت كتجي كتقول انا خصني ندخل بحالو. انا كنقول لك في هادشي، الانترنت راه ما غاديش تستغرق لك واحد الوقت اللي هو طويل. تقدر مثلا 6 شهور ولا هذا تولي professionnel، تولي كتدخل اكثر من داك الطبيب. يعني انا عطيتكم غير 6 شهور، ماشي بحال نقول لك السيد مور الباك قرا 15 سنه. كاين اللي كيقرا 5 سنين، كاين اللي كيقرا 7 سنين، كاين كله وكيفاش، كله التخصص ديالو. وملي كيخرج تيشد واحد ال salaire، يقدر يجي واحد في عام في الانترنت ما قاري ما والو يولي يدخل اكثر منه. هادشي اللي بغيت نقول لكم اخوتي. دابا راه الوقت تطورات، هانتوما كما كتشوفوا دابا هادشي هذا راه كيشريوه تما الناس. هانتوما دخلوا في eBay، دخلوا في Etsy، دخلوا في امازون، زعما دخلوا في اش يقولوا له. المهم اخوتي، كاع المواقع الكبار كتلقى هادشي كيتباعوا اخوتي بطحيح. ها انتم كما كتشوفوا كندير package هنا، غنوريكم التصاور اللي كنبيع، كي كندير نصور، وتبعوا هادشي مزيان. وهاد الفيديو خصكم توليو تعاودوه وتعاودوه، راه شحال من فيديو انا كنتفرج له وكنعاودو كنستافد فيه. ملي كنولي نعاودو كنلقى شي حوايج دازو ولا. المهم ضروري ما كتستافد من الحاجه، شي ملي كتعاود اي كتاب الا قريتيه وليتي عاودتيه كتستافد منه. ها انتم كتشوفوا اخوتي، راه دازت باش تشوفوا شحال المبيعات كانت تجي، كتطلع ال message تلقى واحد مورا واحد مزايدين. ها انتم كتشوفوا 15 واحد مزايد. ها انتم شوف شحال تسالى، شوف في الجناب، ها انتم كتشوفوا الناس شحال كيتزايد. ها انتم شوف شحال وصل، 10 الناس اللي تزايدوا عليه. ها انتم الحساب كنوريكم ملي كنت يلاه بادي به، راه وصلت ل 500 produits، طلعتو 600 produits. راه ما ساهلاش باش تطلعوا 600 produits، حيت هما eBay كيعطيوك 10 ال produits باش تكون بادي. هادي 20 pièces شراها بنادم، عطيتو offre داير 100 درهم، وباش خليتها له ب 32,000 درت له offre، هو بغى نقص له، خلي له pièce ب 80 درهم. من دا 20 طاحت عليه ب 160 دولار. ها انتم كما كتشوفوا التصاور اللي وريتكم قبيلاتي وداخلين فيهم شي حبات ديال الشعارات. ها انتم هادي حطيتها بهذا الثمن، ملي شتا كتباع ما بقيتش نحطها بهذا الثمن، وليت نحطها ب 1000 درهم. ها انتم بقاو معنا باش تتبعوا معنا الفيديو كامل. ها انتم شوفوا هاد التصاور شحال تباعوا. شوفوا شوفوا اخوتي، ها انتم اللي حطيتو كنت نبيعو، تبارك الله راه كلشي كيخرج. ها انتم هاد التصاور هادو خوتي، اللي باغي يخدم في eBay يركز مزيان على هاد التصاور، يركز مزيان. انا راه ما لقيتش منين بديت، ما لقيتش شي واحد تيوريني، فهمتيني؟ وشي واحد بالاخص مثلا نقولوا بالدارجة كيفسر لك. راه مثلا مازال نشوف ميريكاني كيشرح هاد الشيء وغنقول هذاك ميريكاني، فهمتوني اخوتي؟ انتم ملي تشوفوا اللعيبات هنا بالخضر راه مبيوعين، وحنايا كما قلت لكم قبيلة راه ما يمكنش تبيعوا السلاح. هنا حاط شي حاجة ديال الناس، فهمتوني؟ هادو اللي حط اللي بين بالخضر هادوك راهم كيتسموا مبيوعين. ها هي كما كتشوفوا التصويرات، بنادم مبيعها ب 24 دولار بحال اللي وريتكم عندي. ها انتم هادشي هذا راه خصكم تركزوا معاه مزيان اخوتي. شو هاد المكانة ديال Casio لقيتها، المهم خصكم تشوفوا d'origine ديالها كتباع. انتم كتشوفوا بشحال كتباع. ها انتم ركزوا، هاد هنا كتركز تدير واش خلاص، فهمتوني؟ واش بغيتيها بالشهر، واش بغيتي. المهم هنا كتختار الوقت ديال الشهر، والواحد خصو يكون كيعرف يخدم، فهمتوني اخوتي؟ كما قلت لكم، الا كنتو كتحطوا ال tracking number وخدامين مزيان وهادي، راه تقدروا ما تشدوش في ال hold وهادي، تخدموا مزيان مخير. غير الواحد خصو يصبر في الاول، ما خصوش من الاول يدخل باغي يربح. ها انتم كما كتشوف هنايا كنت غادي خدام على راسي، المهم كنتقاتل، وصلت على 100 مبيعه وبقينا الحمد لله غادي كنتقاتلو، غادي كنتقاتلو شوية بشويه. راه ما يمكنش انت تجي من الاول غادي تطلع للفوق، دقه بدقه، نقطة بنقطه، كما كيقولوا كيحمل الواد. ما يمكنش، ما عمرها تمكن تجي في الضربة الاولى. ها انتم كما قلت لكم، كاينين الناس اللي كيديروا ال réclame، مثلا شي pièce فتحها لقى ديال مغير عليها ماشي ديالها، فهمتوني اخوتي؟ هادو كنت شريتهم انا، ومغاربه انتم كتشوفوا بحال نقولوا هما اللي معايبيني مع هاد الناس، شادين التصاور ديال الكره وزرقينهم في WWF، والناس يشريوهم من عندي. دابا في ميريكان ملي كنشوف هاد التصويره بحالها، كيفتحوها كيلقاوها في وسط من هذاك الشيء اللي على برا. دابا هما ملي فتحها لقى في وسط منها كره، فهمتوني؟ بحال تسميت انا اللي غاش وانا اللي مسوديها وكذا، وانا اللي داير الشركة وصيفطتها له كيف مزور. ولكن شرحت له، قلت له بغيتي نرد لك فلوسك، بغيتي نصيفط لك حاجة اخرى من غيرها. المهم ضروري ما خصك انت ترضي ال client، ما خصكش. تزرب عليه ولا، لان راه الدوام المعقول الناس تولي تثق فيك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وما تنساوش j'aime، abonner.